بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. دلوقتي يا جماعة ديت المبونة بتاعت مكنسة توشيبي 1600 واط. المبونة في ايدها اهي. طبعا انا عزلتها زي ما ايام زمان بورقة واحدة، وفلجنا الكولكتورة. الكولكتورة متفلجة اهيت ومتصنفرة ومظبطة ومحطوطة على نفس البعد بتاعها. الترحيل بتاعها بالظبط كده، ببدأ من اتنين وانا في واحد. بتلاقي بالشكل ده كده. دي اتجاه الدوران بتاعها. سين المبونة شمال. هنا المجري امام القطعة. المجرى ده اهي امام القطعه. كلام جميل. فانا قلت ايه فيديو مختصر كده، قلت ايه دي بنات يعني لحد هذا. طبعا عدد لفات 17 لفه. 17 لفه سلك 35. 17 لفه سلك كام 35. دي بنات دي اللي يهمني كله خطوه الترحيل في المبين. طبعا محور الفرش عمودا على محور الاقطاب زي ما قلت ايام زمان. أي. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.